هانتوما البنات هنايا راه درت لها الالومنيوم باش ما تخسرش الوصفه، درت لها الالومنيوم ولبست التقشيره، لبست التقشيره شفتوا بحال هكا باش ما يضربهاش الضو، حيت الا ضربها الضو كيهز الماء، الا ضربها الضو تيكون قطع. هاد الا ضربها الضو غادي فهمتي كتخسر. المهم خصها تكون بحال هكا، لفوها بحال هكا بالالومنيوم وديروا لها واحد التقشيره ولا شي حاجة كحلة ولا شي زيف ولا شي حاجة كحلة. صافي هادشي اللي كاين. المهم قلت انا ملي صوبتها في الاخر درت لها الالومنيوم هذا، قلت نوريها لكم. المهم باش نبارطاجيها معكم باش نبدل الصباح وتبدل داكشي صافي عادي. المهم عافية تيحتو واعرة دابا شي 15 يوم باش نشارك معكم. وبين بغيت نعمل اليوم دابا نوريكم شنو هنايا. هانتوما هادو نوريكم حاجة بلاتي. هانتي اختي ما شي بان لا الشعر، هانتي شتي ها هو زيت باش ناخذ واعر هذا ما نقولش عليك كنت صافي ونبصروا. هانتوما سلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، كلشي بخير، كلشي على خير. كي دايرين مع الدخول المدرسي؟ كي دايرين مع العد العكسي ديال الدخول المدرسي؟ كي دايرين مع العيد؟ كلشي بخير، كلشي على خير. نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير ان شاء الله وفي افضل الاحوال. كيف ما شفتوا معايا اليوم غنشارك معكم واحد الوصفة فنه غزاله ديال الشعر. كيف ما شفتوا معايا في ال miniature غنشاركها معكم. صراحة عن تجربه ديالي، وباغا دابا نبدا نداوي الشعر ان شاء الله. مع جاي غير البرد دابا، وقيته ديال الدواء، وقيته ديال الدواء ديال اللحم ديال الشعر ديال الوجه، les masques، les gommages. المهم راك عارفين هذه هي الوقيته. غادي نبارطاجي معكم واحد الوصفة زوينة صراحة عن تجربه، وان شاء الله مع شعري دابا الدقدق ديال بصح مع الصيف، وخاصني نبدا نداوي، وقلت علاش لا ما نبارطاجيش معكم هذه الوصفة هذه، وان شاء الله غادي تعجبكم انا اكيدة. عافاك اللي كنتي اول مرة اختي كتشاهديني وكتشاهدي القناة ديالي، ما تنسايش اختي تخلي لي واحد like الا كان ممكن، هكا غير باش الفيديو ديالي يبقى يطلع الناس الاخرين، وتخلي لي واحد ال commentaire الا كان ممكن. صافي ودابا نبداو الفيديو ديالنا على بركة الله. يلا ها الاعشاب ما بغيتش نجبد كثرة الطباصل وكثرة داكشي صافي عادي. المهم راك عارفين عرفتي ريحته واعرة. دابا راه شي 15 يوم باش قلت لكم نشارككم معاكم. وفين والله يسيك عما ساليت اليوم. دابا نوريكم شنو كاين هنايا. هانتوما هادو ونوريكم حاجة اخرى بلاتي. هانتي اختي ما عرفتش واش كيبان ولا لا مع الشعر. هانتي شتي ها هو الزيت باش كنخلط، ما كنديرش زيت العود واعر هذا. قلت لكم ها هما دوك الاعشاب، ها هما هنايا، ولا يمكن كل حاجة مكتوب عليها واقيلا ما عرفت انا، لا كاتب غير الثمن. المهم هذه الزروده عرفتي ريحتها واعرة واعرة واعرة. عرفتي ملي ديري الزيت، انا بعدا الزيت غنديرو كل نهار، نبقى ندهن به حيت ما نصوبش شعري، غندهن به صافي ونضفرو. ها نتوما الزروده، ها شتيها هذه الزروده واعر وريحتها خطيرة. هانتوما زريعه البصله. عرفتي انا فاش ولدت بنتي، فاش ولدت اقسم بالله اذا هاد البلاصة هادي ولات عندي هنا واحد القروعيه هكا، اقسم بالله العلي العظيم كنت كندير زريعه البصله. كانش عندي اصلا خاطر نبقى نصاوب شي زريعه البصله، عرفتي راه بزاف ما يمكنش اقسم بالله. عرفتي كيفاش كتنبت هكا، كينبتات ليا هنا هكا، كان عندي هنا خاوي. هاي زريعه البصله غتقدري تمشي عند العطار 3 دراهم، 3 دراهم راه يعطيك. شتيها عطاني هنا الزنجلان، حيت انا شعري ناشف وباغا نبدا نديرها حتى لبنتي. الزنجلان وزريعه الكتان برشاد، ما عرفتش واش عطاه ليا ولا لا. المهم حتى هو زوين اللي شعره ناشف، برشاد خطير. هانتي الزنجلان عطاني عرام ما نديروش كامل. شتي غير 3 دراهم، 3 دراهم الحاجة. انا هادشي ما نديروش كله حيت راه بزاف. شنو هذا؟ هاي زريعه الكتان، زريعه الكتان معروفة راه كلشي كيعرفها زريعه الكتان. شنو اخر؟ الاخرى قلت لكم فريفره، زروده ولا فريفره، المهم راه كيتشابهوا. هانتوما زروده وفريفره، انا ما عرفتش انا وحده فيهم، واقيلا هادي ما عرفتش اش من وحده فيهم صراحة. شنو اخر ثاني هنا؟ كثيرة كثيرة حتى هي واعرة الشعر البنات. هاي كثيرة غالية غيعطيكم غير شوية، كنت باقي خديت حتى حبه راس. المهم انا غنعاود نهز الكاميرا وغنوريكم هذا الشيء. شنو اخر ثاني؟ القرنفل. القرنفل زوين وكيقوي وكلشي، وانا كنشدو كنطحنو كنديرو حتى في الشامبوان، ولكن راه كينشف. يعني كان شعرك ناشف ما تكثريش منه، اولا ديري منه شوية في الشامبوان. انا كنشد الشامبوان كنطحنو مزيان كنخلطو وكنبقى نغسل به، زوين كيقوي ولكن راه كينشف. ها قرنفل حتى هو، قرنفل غالي. ها هي حبه راس، شتيها؟ هذه حبه راس. صراحة حبه راس باش كنت كنصاوب الدواء المرة اللي فاتت انا ما عمرني درتها، ما كنظنش ما عمرني درتها، ولكن صاحبتي قالت لي راه زوينة غير جربيها صافي، وانا قلت نجربها. دابا غنوريكم صافي. وزيت ويلور، ضروري ويلور. اللي عندها زيت العود بلا ماشي، اللي عندها زيت العود بلا ملحة ديرو، ولكن اللي ما عندهاش دير ويلور، حيت ويلور راه زوين خطير خطير للشعر. لينا حيدي من تما. انا غنوريكم هادشي بلا ما نديرو الناس في الطباصل وداكشي. شنو كاين هنا؟ هادي زريعه الكتان صافي بلا ما ندير في الطباصل شي براني. المهم ها انا غنحل هادشي هاكا ونعاود نصورو لكم باش تعقلوا عليه. انا راه كنت déjà شحال العام اللي فات كنت شاركت هاد الوصفة اللي فيها اللوز، واحد الوصفة ديال اللوز ديال البنات اللي شعرهم ناشف، شاركتها مع البنات في القناة، وكان طرا لي واحد المشكل وكنت مسحتها، كنت دايرة الموسيقى، واحد الموسيقى عليها حقوق طبع ونشر، وحيدت كاع الفيديو كامل. المهم البنات انا غنعاود نوريكم هادشي باش تعقلوا عليه. ها نتوما هادي حبه راس، شتي؟ هادي حبه راس، ها الكثيرة، ها الكثيرة كيعطيك غير شوية، ما عرفت شحال هنا 5 دراهم ولا ما عرفت شحال. هادي كثيرة. هادي دابا هادي واش فريفله فريفله، المهم واش فريفره ولا الزروده. المهم هادي وهادي راه كيتشابهوا، ما عرفتش وحده فيهم فريفره وحده زروده، وقيله هذه هي فريفره وهذه هي زروده ياك. هذا القرنفل، والشي اللي عندكم حتى ديك اش كيقولوا ليها القرفه، عود القرفه حتى هو زوين، كيسرع الدورة الدموية واعر عود القرفه. ها القرنفل، ها زريعه الكتان، ها الزنجلان، ها زريعه الكتان، وها زريعه البصله، وها الزيت. ويلا نطحنوا هادشي، شتي يلا. وعود القرفه كاين، وعود القرفه. Thank you merci. صافي لا صافي بركة واحد شوي، لا حيدي صافي بركة واحد. والمهم ويلا نطحنوا هادشي ونعاودوا نرجعوا. المهم البنات ندوز ليه واحد نقي شوية، ضروري اي حاجة نقيوها باش ما يكون فيها حتى شي حاجة ما هياش تطحن. المهم البنات هنايا الاعشاب ضروري فاش تجيبوهم ضروري نقيوهم، فهمتي؟ ما يكونش فيهم شي حاجة، ما شي عظام ولا شي حاجة. المهم يتنقاو، يتحيد منهم هذاك الشيء اللي كيكون فيهم، هذاك العويدات وداك الشيء كله يتحيد. عاد ديك الساعة حمروهم شوية، حيت كتحمروهم شوية بحال كيطلقوا داك اول حاجة كيطحنوا بالزربه، وثاني حاجة كيطلقوا داك المنافع ديالهم. صافي هنايا غادي نبقى نقي كل حاجة بوحدها، نحيد منها داك الزبل حاشاكم اللي كيكون فيها. صافي وغادي ندفيهم شوية، من بعد غادي نديرهم يطحنوا وصافي. وغادي ندير الزيت حتى هو يسخن، حيت ضروري الزيت خصو يسخن. ملي كيكون الزيت سخون كاع ديك الاعشاب كلها كيطلقوا دوك المنافع ديالها. صافي هادشي اللي كاين البنات، غادي نستمر بحال هكا، غنحاول نطحن هادشي كامل، ومن بعد غادي نرجع معكم نوريكم شكل نهائي. المهم البنات ها هو الانستغرام ديالي، مرحبا بكم. اللي عندها اللي زعما باغا محتاجه السيكان، راه كنبيع فيه السيكان high copie. اللي محتاجه شي حاجة ولا عجبها شي موديل ولا شي حاجة، المهم دخلوا عندي شوفوا الا عجبتكم شي حاجة، مرحبا بكم. دويو معايا في الانستغرام اللي خاصها شي حاجة، مرحبا والف مرحبا. الانستغرام ديالي ان شاء الله راه ما غاديش يكون فيه غير السكن كيف ما الا دخلتو وشفتو. ان شاء الله من القدام راه غادي ندير بزاف ديال الحوايج على حساب ال saison. مرة غنقدر نجيب حوايج ديال البرد، مرة حوايج ديال الدراري الصغار، مرة les hugs. المهم على حساب شنو كاين، غنبقى كل خطره نجيب حاجة. المهم مرحبا بكم والف مرحبا. اللي دخلت عندي مرحبا والف مرحبا. صيفط لي اختي message، واللي عجباتها شي حاجة صيفط لي message، وشكرا لكم بزاف. صراحة البنات انا يلاه بديت هذا الانستغرام، ويلاه بديت هذا ال projet هذا، وان شاء الله مازال غن partager معكم هنا في يوتيوب. ان شاء الله غيجي الوقت المناسب وغادي ن partager معكم هنا في يوتيوب، وغادي نكون فرحانة بزاف الا دعمتوني وخلي لي اختي واحد like ولا دخلتوا عند الانستغرام، غنكون صراحة فرحانة. وشكرا لكم بزاف، وشكرا للبنات اللي دخلوا عندي جداد، والبنات اللي كيخليو لي des commentaires زوينين، شكرا لكم بزاف، والله ييسر امركم كاملين يا ربي امين. واللي كتمنى شي حاجة في حياتها الله يسهل عليها فيها يا ربي امين يا ربي. المهم البنات هنايا غنبقى كل حاجة غنحاول نسخنها ونطحنها، المهم باش ما نطولش عليكم الفيديو. كلشي هنايا غادي نحاول نسخنو. وغادي نطحنوا الزنجلان، زريعه الكتان، حب هذاك حب رشاد، ما كانش عندي حب رشاد. المهم كاع داكشي اللي وريتكم، حبه راس وداكشي كله غادي نحاول نطحنو، نسخنو شوية عاد نطحنو صافي. وهادشي اللي كاين، وها نتوما معايا البنات. بالنسبة لهاد الوصفة هذه الا بغيتو تزيدوا عليها حتى اللوز الحلو راه زوينة بزاف، كيقوي الشعر حتى هو كيرطب. بالنسبة للبنات اللي شعرهم ناشف، اما الا كان شعرك اختي رطب وشعرك مزيت ما تحاوليش ديريها، حيتاش ما تحاوليش ديري اللوز والزنجلان وزريعه الكتان حيتاش غيبدا يطيح لك. من الاحسن البنات اللي شعرهم ناشف وشعرهم كيكون قوي تبارك الله وناشف. بالنسبة لي انا شعري ما قويش ولكن كينشف ليا بزاف. دابا البنات راه شي 6 شهور ولا 8 شهور ما بقيتش درت الدواء، وسبحان الله العظيم عرفتي كيكون فرق كبير فاش كتكوني كداوي شعرك وفاش ما كتكونيش كداويه. فاش كتكوني كداوي كيبان شعر صحي، وفاش ما كتبقايش تداويه كيولي الشعر يبان باهت وغيطيح والقشره سبحان الله. وحق الله العظيم زعما ما كاين ما احسن من الاعشاب. شتي هاي عمرات ليا هادي، عرفتي ريحته واعرة، وعمرت لصاحبتي هادي. شتي وهادو ضروري زوينين، القرفه زوينة كتحفز الدورة الدموية. ندير وحده ليا وحده هنا، ومن بعد غنكب الزيت ونرجع لكم. الزيت راه déjà سخن، ها هو درتو هنا يسخن، غنكبو ونعاود نرجع. المهم البنات كيف ما شفتوا معايا كنت كنصور لكم دابا ويت ال ring light طاحت ليا الارض، ما عرفت كيفاش لي ما تهرساتش. وحق الله العظيم ربي يحفظ وصافي. الله يتاتي درت كنصور طاحت من الصباح ولا كنصور ما طرا والو، دابا طاحت هي وطاحت التليفون. الحمد لله فيها خير، ما وقع والو التليفون، ما وقع والو ال ring light. كيف ما قلت لكم البنات هانتوما ها الزويته صوبات ليا جوج، هذه راه تدي ليا 6 شهور صافي. هادشي اللي كاين. هانتوما البنات هنايا راه درت لها الالومنيوم باش ما تخسرش الوصفة، درت لها الالومنيوم ولبستها التقشيره لبستها التقشيره شفتوا بحال هكا باش ما يضربهاش الضو، حيت الا ضربها الضو يعز الماء، الا ضربها الضو شي كلها قطع. هاد الا ضربها الضو غادي فهمتي كتخسر. المهم خصها تكون بحال هكا، لفوها بحال هكا بالالومنيوم وديروا لها واحد التقشيره ولا شي حاجة كحلة ولا شي زيف ولا شي حاجة كحل صافي. هادشي اللي كاين. المهم قلت انا منين صوبتها في الاخر درت لها الالومنيوم هذا، قلت نوريها لكم، المهم باش نبارطاجيها معكم وصافي. هادشي اللي كاين. يلا المهم البنات انا هنا كنكون كملت الفيديو ديالي. الا كنتي اختي اول مرة تشاهدي القناة ديالي اختي خلي لي واحد like الا كان ممكن، وتابوني الا ما كنتيش متابونيه في القناة وعجبك المحتوى من طبيعة الحال تابوني يا اختي، وخلي لي واحد ال commentaire الا كان ممكن. وهنا كنقول لكم السلام عليكم ونتلاقاو في فيديو مقبل ان شاء الله. بسلامه.